السلام عليكم حبايبي. اليوم من الصفر في لعبة Dream League او الطريق الى القمة او شنو ما ترحب او شنو تحبون تسمون السلسلة سموها. طبعا هسه تقول طب انت ما كنت عندك سلسلة في الماضي عن هذه اللعبة. طبعا بعد ما غيرت جهازي الحساب هذاك راح، لهذا تعالوا خلينا نكتب لنا اسمنا مادارا وايتي، راح يكون افضل شيء ان نسمي نفسنا فيه. وهسه نحتاج نختار لنا مدرب. طيب جيب لي هذا المدرب هنا. طيب خلينا نشوف يعني okay شو نسميه؟ نسميه السر اسلام، يعني على اسمي السر، ونعم يعني كذا وسط الفكرة. طيب هسه كذا نختار، وهسه لازم تعال، وهسه لازم نختار لنا لاعب اسطوري سنطوري. طبعا مثل ما تعرفون لازم تختارون لاعب مهاجم، ليش؟ لانك انت راح تسجل فيه وراح تصنع فيه وراح تسوي كل شيء في هذا المهاجم، لهذا اختار لك مهاجم. مثلا انا راح اختار لي خفيج كفاراتسخيليا، ليش؟ لانه جناح ولكنه يلعب كمهاجم وطاقاته قوية جدا، لهذا جيب لي خفيج كفاراتسخيليا كقائد لفريقي. صراحة اول صفقة اسطورية سنطورية في فريق او تشكيلة من الصفر. طيب حبايبي لا لاحقا خلونا اول شيء نحصل الجوائز 1500 eFoot لا okay علقنا ب eFootball coins، okay نعتذر منكم. طيب تعالوا خلينا نسلمنا الجوائز. هنا عندنا التحديات، حلو، عندنا ايضا 10 coins، لا صراحة جيد جدا. خفيج كفاراتسخيليا صراحة جناح، لا راح العبه كمهاجم صريح على مود يعني اسجل فيها اهداف اكثر، ونعم عشان انها سريع والى اخره الشغلات هواي راح يفيدنا اكثر كمهاجم صريح بدلا من جناح. طيب حبايبي هسه تعال على وين الانتقالات نشوف منو عندنا لاعبين. okay هذول اللاعب ب 750 جوهرة، يا عفو الله. طيب يعني راح يعطونا لاعب واحد، ايش دعوة كل هاي الفلوس يعني شو يسوي، ما يحتاج ترى. طيب حبايبي تعالوا خلينا ندخل اول مباراة. طيب okay صراحة مباراة جميلة لطيفة الى الان يعني. okay تعال يلا كفارا، يلا كفارا، اسطورة كفارا، يلا خفيج كفاراتسخيليا. okay عمل مراوغات، سدد. okay هدف اسطوري سنطوري، اول هدف من خفيج كفاراتسخيليا، اسطورة جورجيا، اسطورة جورجيا نعم يعني صراحة لان انا هو بس اعرفه من جورجيا حكي بيناتنا. طيب خلينا نشوف شنو راح تصير يعني بهاي المباراة. طيب okay خلينا نقطع هجمتهم، نقطعها حلوة. لا يا معود يعني هاي قطع، هاي يعني هسه انت قطعت الهجمة، ايش بيك يا معود؟ يلا حلو، هاي تسمى قطع الهجمة. طيب يلا، لا خب تلعب وياهم، روحوا العبوا وياهم، روحوا العبوا وياهم، لا صدقني روحوا العبوا وياهم. شنو هذول اللاعبين؟ شنو هاي جلتشات وقتكم؟ okay اكلنا جول؟ لا okay همزين ما اكلنا جول، لو كنت راح اتعصب وانجلط لان ما عندي خلق. يلا حارس حلو، لا لا حلو همزين ما وصلت شو اسمه للمهاجم مالتهم. طيب يلا كفارا اعمل لك، سوي لك شيء من هناك. طيب يلا يلا روح كفارا، يلا كفارا سخيليا، يلا كفارا زين، يلا كفارا سدد. الهدف الثاني من خفيج كفارا السخيليا، يا عفو الله، هدفين من اول مباراة. لا لا شكلها موهبة صاعدة. طيب مرة أخرى يلا كفارا حلو، لا لا هاتريك من كفارا، صعبة هاي، صعبة هاي، هاتريك من كفارا السخيليا. يلا روح كفارا سدد، هاتريك من خفيج كفارا السخيليا، هاتريك من الأسطورة الجورجي. نعم احتفل احتفل كفارا حلو، لا لا جميل جدا إلى الآن صراحة، لا كلش جيد جيد، أحس ما نحتاج أكمل. طيب حبايبي فزنا المباراة، طبعا ما يحتاج انه احط لكم المباراة كاملة، بس يعني فزنا المباراة وصراحة اداء جيد. 26 coins حصلنا من هاي المباراة صراحة، لا لا جيد جدا. نجي هسه على وين نجي؟ ما اعرف، نجي على القسم الأكاديمية نشوف منو الفائزين منو الهدافين. okay كفارا الهداف، وافضل صانع الفرص همين من فريقي موجودين. وهنا okay حلو، في الانتقالات عندنا هذا المدافع، تعال خلينا نجيبه على طول. ليش؟ لان اي لاعب رخيص وهو طاقاته عالية في هاي الفترة راح يفيدني جدا، وعلى الرغم انه مدافع وتعرف يعني ايش يعني هذا يعني خلاص حلينا سالفة الدفاع. لا لا جيد جدا حلو، صار عندنا مدافع باللون الازرق ومهاجم باللون الاصفر، يعني مهاجم اسطوري سنطوري ومدافع قوي. لا كذا حاليا كل شيء تمام. طيب تعالوا خلينا نجيب لنا المدربين ما ادري هذول. حلو طور لي هذا المدافع الاسطوري، لا لا جيد جدا. طبعا نجي على اللياقة، okay لاعب ما منه اي فائدة. طيب نجي على الحارس، عندي على ما اعتقد حارس واحد راح يتطور هو، نعم مثل ما توقعت. لا لا الى الان كل شيء تمام، 100 100 100 100، حلاوة مهلبية صراحة. لهذا تعالوا خلينا نطور لنا الملعب مالتنا. طبعا حبايبي انتم تطوروا، لا تطوروا هاي الشغلة، تروحوا على هاي الزاوية اللي هنا، نعم هذا العمود روح طوروه. ليش؟ لان راح تطورونه بشكل رخيص بسعر رخيص، ما راح تصرفون فلوس الدنيا على تطويره، وراح تقدرون يعني كذا استثمار بسيط صراحة. لهذا تعال خلينا نلقانا الحل. okay مو هنا مو هنا مو هنا، تعال يلا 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 حلو، هذا نقدر نجيبه وصراحة جيد جدا حكي بيناتنا، لهذا خلونا نشتريه على طول. بدون ما نضيع اي وقت. لهذا تعال. حلو، هسه جبنا الملعب، يعني طورنا الملعب. وحلو، هنا عندي مهاجم ب 720 eFoot، يعني معلومات كافيه eFootball coins ب 720 coins. لهذا تعالوا خلينا نلعب لنا مباريات على مود نجمع لنا ال 720 coins ونحصل لنا هذا المهاجم. طبعا مهاجمين سوبر، شيء جيد جدا، يعني شبه سالفة الهجوم راح تنحل عندي. طيب يلا يلا نعطيها كفارا، يلا حلوة كفارا سخيليا، سدد. لا لا يا معود كفارا، هاي شنو كفارا؟ لا لا تسوي هيك اخطاء بالمباريات. يلا يلا روح. منو هذا؟ كفارا على ما اعتقد. سجل كفارا سخيليا، سجل يا اخي. كفارا اسطوره، اسطورة كفارا صراحه. يعني حكي بيناتنا، كفارا هاي الفترة مبدع معاي في ضربه ركلة حره دي معود شوي قدام ضربه جزاء. شنو هاي الركله الحره؟ شلون راح اسجلها؟ بس يلا همين ما يخالف، اهم شيء ركلة حره، ركلة حره. طيب تعال، شو نسوي؟ تعال خلينا نجرب حظنا. okay، ما قدرنا نسجل الهدف، بس يعني جيد صراحة الى الان من البدايه، شيء جيد جدا انه نقدر نحصل لنا هذا الشيء. يلا كفارا سدد، حلو، كفارا سجل الثاني، هدف ثاني من كفارا سخيليا صراحه. لا لا مبدع. طيب حبايبي، لا فتحنا الاونلاين، قسم الاونلاين صراحة شيء جيد جدا. ونعم حبايبي، لهذا تعالوا خلينا نروح نشتري لنا اللاعب المهاجم مالتنا. تعال خلينا اول شيء ناخذ لنا هاي الجائزة. طيب هسه تعال الانتقالات، جيب لنا هذا المهاجم اللي على ما اعتقد من اوزبكستان. صراحة wow، بداية اسطورية وصفقة اسطورية ايضا، وشبه قوينا اثنين مهاجمين مالتنا صراحة. لا لا حاليا احنا المهاجمين مالتنا اثنين هم رؤوس الحربة، اسطوريين سنطوريين. وبس حبايبي، هنا وصلنا نهاية هذا الفيديو. لا تنسوا من لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة، وايضا لا تنسوا الدعاء لأهلنا واخواننا في غزة وادلب والسودان، ربي يحميهم امين يا رب العالمين. وايضا لا تنسوا الصلاة على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. وانستغرام موجود بالوصف اذا تعملوا لي follow فضلا وليس امرا. وبس حبايبي، like واشتراك، والسلام عليكم.